حنايا كي نخدموه يجي مليح. نبداو الفاز هذا يدخل في سازومبير تاع ديجونكتور اونوبولار باش كي نكوبيو تروح تريسيتي هكذا. هكذا كي نشعلو يخرج من، كي نطفيوه ما كاش تريسيتي في الرواق. وكي يكون كاش ما وصلكش حاجه يبروتيجيه يصوتي باش ما يصوتيش، هذا يصوتي غير هذا. كي يكون ان ديفيرونسيال فوق، كي يكون ان ديفيرونسيال يصوتي الديفيرونسيال ويزيد يصيطي هذا، باسكو علاه باش تشوف بلي لاماس هذيك راهي هنا، باسكو الديفيرونسيال يصوتي بيه باش يبروتيجي الحاله. المهم عندنا هذا لونيبولار هذا يخرج من عنده واحد وين يروح. هذه هي التيليريبتور نديروه في الطابلو نتاعنا اللي يخرج منا من اونيبولار هذا. هاوليك من ديجونكتور سازونبير يروح لهنا. كي نديرو هنا يروح الادو باش تفهموا مليح. هنا نديرو طريقه شابه باش ما هكذا. كاين ناس اللي يعرفوها وكاين ناس اللي ما يعرفوهاش، باش ما نديروش لي شنت بزاف. نديرو هكذا نشنتيوها بيان كيما هكا باش ما يتخسرش. هنا تسقموه هنايا نديروه في الادو. دوك نشرح بطريقه سهله باش تفهموها مليح، باش كل واحد يطيق يستعملها نورمال. فوالا اللي يخرج من الادو وين يروح ديريكت للدو. حنا قلنا للدو هذه هنا للدو. اسمحوا لي فوالا. نديروه هنا فوالا هكذا. لافاز يجي من المأخذ تاع الديجونكتور تاع 32 امبير يدخل في 16 امبير تاع الديجونكتور اونيبولار اللي يخرج من اونيبولار يروح للادو تاع التيليريبتور. كي يخرج من ادو تاع التيليريبتور هذه فاز يروح ديريكت للدو. من بعد عندنا المصابيح، هذو هما المصابيح نتاعنا زوج. كنا نديرو زوج الفوق بروميير ايطاج ولا نقولو في رواق يكون طويل. عندنا لي بوطون بوسوار. لي بوطون بوسوار كيفاش نديرو؟ عندنا هنايا يبدا نروحو ديريكت نمدو من الان هذه، من الان هذه الان ان نمدو هنا نجيبو لها من الان هذه من الان هكذا، ولا من الان معليش نديروه في الان، نديروه في الان هذه تاع البوطون بوسوار ياك هكذا. بوطون بوسوار هكذا وين يروح ديريكت عندنا، يروح ديريكت يدخل في التيليريبتور. هاي عندنا يدخل ديريكت هنا في لي بوطون بوسوار. هاولي بوطون بوسوار هنا يدخل
فوالا هكذا هكذا فوالا. من بعد اللي يخرج من بوطون بوسوار يخرج واحد كيما دينا منه من الاخ المأخذ هذا كيف هكذا المأخذ نمدولو من نجيبو واحد طويل باش تجينا الخدمة سهلة هكذا. نزيدو نمدو من دوك نشرح بطريقة سهلة باش تفهموها. هكذا هذه هكذا يولي منا تاع الروتور نتاع هذه يولي ديريكت لهنا يمد هنا. هاي عندنا هنايا في الان هاولي في الان معليش هكذا في الان وهذه يروح يمدو البوطون بوسوار واحد اخرى يدخلوا هنا جوج هذا وهذه هكذا. هنا عندنا هذا اللي يروح له ما ندخلوهش في الان باسكو يروح نوتر. هذا ديما يروح لنا نوتر. من بعد عندنا هنايا كي نديرو هنايا في الان هذا ما نديروش تاع الروتور تاع هذه يولي نوتر. وهنايا في الان هذه نجيبو باش نمدو لها لافاز نتاع لي لومب. هاي ليك نحطوه هنا نمدو باش كي يدير الالتماس نتاع التيليريبتور يمد لها لا لومب. يمد لها لا لومب. دوك نشرحها بطريقه سهله باش تفهموها. وعندنا هذه النوتر نتاع لا لومب نديروه بلا كولور بلو باش تعرفوا بلي هذا نوتر. يخرجوا الاخرين تاع النوتر تاع لي لومب والروتور نتاع لي بوطون بوسوار لصقوهم في كيف عند من يروحوا نوتر. هنا يديروا نوتر يدخلوا في المأخذ التيار تاع 220 تاعنا نورمال نوتر. هكذا نبداو دوكا حنا نديرو لها مأخذ التيار نجربو الطريقه نتاعنا اسكو راهي جوست ولا ماشي جوست. فوالا نشعلوها فوالا هكذا نشعلو نورمال تيسيتي نتاعنا. وهذه كيف نبداو البوطون بوسوار فوالا شعله. دونك حنا هذه سهله مهله خدمه. هذه لي زانتيربتور هذا واش يديروا لنا يسهلوا لنا الموضوع. نقولوا هذه
تكون في بروميير ايطاج وهذه يكون في رود شوسي ولا دوزيام ايطاج تروازيام ايطاج، تدي لي لومب نتاعك تديهم من تطلعهم حتى البروميير ايطاج دوزيام ايطاج تروازيام ايطاج حتى سانكيام ايطاج باطيمه كومبلي. تستعمل توصل تمشي بروميير ايطاج تشعل تريسيتي نتاعك، كي توصل لدوزيام ايطاج ولا طفيها، زيد تطلع الفوق زيد تشعلها، زيد تولي طفيها نورمال عادي. نبداو نفهمكم بطريقه سهله باش تفهموها، نعاود لكم الشرح نتاعنا ابسط. عندنا لافاز نتاع لي يجي هذا اللي يجي من الديجونكتور تاع 32 امبير تاع بيبولار تاع 32 امبير، المأخذ لافاز يروح للديجونكتور تاع 16 امبير باش هذا هو اللي يتحكم في الرواق ولا في الكاش ديسكالي، يدي يمدلو ل 16 امبير هذا. كي تخرج تريسيتي من وين تروح للتيريريبتور. التيريريبتور كاين طريقه واحده اخرى نطيق نوريها لكم، بصح غدوه ان شاء الله نزيد نوريها لكم باش تشوفوا كذلك ابسط الاشياء. هنا يمد باش يجي الطابلو نتاعنا شباب، هنا هكذا كي نديروا لي شانت هكذا ما يجيش مخلوط ولا الA 2 يجي من لافاز نتاع 16 امبير يدخل في الA 2 اللي يخرج من الA 2 يغذي 2 الالتماس هذا كيغذيه. يبقاو لنا الA 1 والA. واش نديرو؟ نجيبو من الA 1 نجيبو البوطون بوسوار، لونطري تاع بوطون بوسوار، وبوطون بوسوار هذه كي ندو له هنا مدينا الروتور تاع بوطون بوسوار هذيك يروح نوتر يدخل نوتر. نزيدو ندو منا زوج، واحد من يمد البوطون بوسوار واحده اخرى. لو كان عندنا بوطون بوسوار واحده اخرى نزيدو نمدو لها كذلك من نزيدو نمدو لها البوطون بوسوار واحده اخرى يشعلو نورمال. اللي يولو منا الروتور هذا وين يروح نوتر. ومن بعد عندنا هذه لي لومب هادو نديروهم اون باراليل، نجيبو الفاز الاولاني اللي يدي وين يروح للA. وعلاه؟ باش حنا كي نغذيو 16 امبير يغذي التيريريبتور باش تمشي البوبينه. واش يدير في التيريريبتور؟ يدير التماس، يدير ان شون مانيتيك. هنايا الشون مانيتيك هذا وشكون اللي ديرو البوبينه هذه كي دير شون مانيتيك عندنا شيما هنايا يتغلق يولي يغلق، يدير الالتماس بين الA والدو باش يمد لا لومب. هاي ليك باش يمد لا لومب هي الA. كي يمد لا لومب تشعلنا، نربز البوطون بوسوار نتاعي تشعل نورمال، تطفى نورمال عادي ما فيها حتى مشكل. نروح البوطون بوسوار واحده اخرى كيف تشعل نورمال. كي يكون اي ماس ولا شي حاجه 16 امبير هذا هو لي ديجونكتا. الا كان هنا ديفيرونسيال نورمال يشعل. الا حبينا راحت تريسيتي ولا شي حاجه خف تاني تكون ما تعرف الا بالزيت نقولوا البوطون بوسوار نتاعك باش ما تخليش تيريريبتور تخدم نورمال. واش نديرو بيدنا مانيال باش الا جات تريسيتي ما تشعلش تريسيتي. واش نديرو؟ نهبطو هذه للزيرو خلاص. كي تولي تريسيتي نشوفوها بلا ولات تريسيتي نورمال عادي، نجو لهنا نربزوها تشعلنا نورمال تريسيتي. المهم هذه رجعوها حنا مانيال باش خطر راه كي تجي تريسيتي ما تشعلش هكذاك، ما تبقاش نقولوا راحت التشوين ولا ما تخليهاش هكذاك شعله تريسيتي. صافي حنا نديروها مانيال نطفيوها. كي نجيو نشوفوا بلي ولات تريسيتي نربزو بك بوطون بوسوار تشعلنا، نهبطو تشعلنا كيف ولا تطفى كيف. المهم هذه هي الدارة الكهربائيه تاع التيليريبتور، هي سهله مهله. غدوه ان شاء الله نوري لكم كيفاش نخدموا لا تيليريبتور بطريقه ثانيه ابسط من هذه، لكن هذه هي حاجه مليحه باش تخدم الطابلو نتاعك شباب والناس يحبوا هذيك الخدمه تكون حاجه مليحه باش غدوه ان شاء الله يعيطوا لك تخدم وتجي خدمه شابه. وانت ثاني الخدمه الاتقان هذا يقول لك فاذا عمل احدكم عملا ان يتقنه. هذه هي انت ديما تخدم خدمه شابه بلي شانت هادو باش يجي الطابلو نتاعك شباب. هذه هي. بارك الله فيكم، جزاكم الله الف خير. معكم حسين فروه. ان شاء الله غدوه ان شاء الله عندنا فيديو واحد اخر نشوفوا الطريقه الثانيه اللي تركب لا تيليريبتور. وبارك الله فيكم وجزاكم الله الف خير. واي تعليقات مرحبا بكم، ولا اي حاجه غلطنا ولا شي حاجه يا خويا ورونا، وان شاء الله نكونوا على حسن ظنكم. وبارك الله فيكم وجزاكم الله الف خير. شكرا.